اكثر عصير منعش دقتو في حياتي. خديت كيلو ديال الحامض اللي غسلته مزيان نشفته، وفي ان بول حكيت غير داك الصفر ديال الحامضه بلا ما نقيس نهائيا البيض حيت كيطلق المروره. زدت عليه نص كيلو ديال سنيده وخلطت مزيان. فالعصاره اللي خديتها من عند جوميا عصرت كاع الحامض اللي عندي. هاد العصاره فيها الفلتر يعني ما احتاجيتش نهائيا نصفيه، فكبيته كامل على داك السكر والليمون وبقيت كنخلط بالشويه. غطيته ودخلته للثلاجه 24 ساعه وكل شويه كنحرك. لغد ليه لقيت السكر كله داب، صفيته ودرتو في خنيشه ونيشه الكونجيلاتور باش يجمد. فين ما نبغيه نهز منه 3 ديال المعلقات وندوبهم في كاس ديال الماء كبير بارد، كيجي منعش وكيحمق.